لازم خويا، كيف تنصحوا في الشعب وانتم كرهتوا؟ هذه لازم نقعد. لا وقبيل اسمع، لا معنا تعرف اني نطيب biberon ال bébé، فهمت جمال شوية شوية وتجي جمال. انا كان نزيد زعما سمانه في الدار. رامي قال لي راك partout، واش دير؟ اسمع، انا نزيد سمانه جمال، نزيد سمانه في الدار هكا، ال ménage والغسيل الطياب كذا، سمانه ويجيو يخطبوني normal. اقسم بالله راني مراة تاع دار. كلش. او رفيق صايفي راكم partout.